بالصلاة على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نفتح اليوم الفيديو وياكم بنات. صباح الخير، صباح العافية، صباح المسرات. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وبصحة وسلامة. بنات كملت الريوق وحضرته هنا على الميز حتى نتريق اني والحجي، لان عندنا طلعة نتسوق مسواق الشهر طبعا، ومنا جاينا شهر رمضان. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يا ربي شهر كريم ومغفرة ورحمة علينا وعلى الجميع يا ربي. قلنا ريقة للحجي ونطلع نكمل جولتنا وياكم حتى اشوفكم الاسواق والتسوق. وهنا بنات بالاسواق الصينية، طبعا اسواق كلش حلوة وشغلات بيها غريبة عجيبة سبحان الله. الفطر بانواعه شفت وقلت خلي اشوفكم وياي. شوفوا الفطر بنات، من الشعيرات الاكبر فطرة موجودة بهذا ال store، تشوفون احجامها وكبرها سبحان الله. بقى هنا مثل الشعيرات الرفيعة موجود هذا الفطر، تشوفون هاي النوعيات شلون هنا مثل العنب، مثل عناقيد العنب بقى هنا كبار، وهذا الاسود، وهاي ما اعرف فاكهة ما اعرف شنو يا ربي، من اشوفها اخاف. طبعا من الزمها مثل التشكشك، تشوفون هذه سبحان الله ما ادري شلون ياكلوها. وهاي هنا القرنابيط، تشوفون هذا القرنابيط بنفسجي، واكو قرنابيط اصفر، واكو قرنابيط تشوفون هذا الاصفر وهذا الابيض، همتين نفس هذا الموجود اللي عندنا الابيض، هذا نفس اللي عندنا متعودين عليه. وهاي اسواق كلش يعني من شفتها تعجبت، يعني شغلات يعني ما شايفيها. وهذا الشمام، البطيخ هماتين اكو، ما تعرفين هاي هنا شنو، ما اعرفه بنات اني. هاي المانجو اعرفها. وباعوا هذني، اللي يعرفه خليه يكتب لي بالتعليقات، اللي ماكل منها خليه هماتين يقول لي. طبعا هاي مانجو احنا نعرفها، انا يعني دائما نشتريها وناكلها طيبة. هاي التفاح الصيني، شوفين حتى الطمغه مالته مكتوب عليه صيني. وهاي ما اعرفها بنات، اكو يعني شغلات اني ما شايفتها ولا اعرفها. هاي الفلفل، باع الانواع الفلفل الموجود، قلت خلي اصوركم اياه. باعوا هذا فلفل واحد، هذا اثنين، وهذا الثالث، هاي النوعية الثالثة، يعني انواع سبحان الله تشوفون شغلات. وهذا الفلفل اللي يختلف، هذا همتين فلفل، يعني هواية. هذا تشوفون هذا اصفر والاخضر، بيها احجام واشكال والوان. شوفوا هذا فلفل حار وفلفل بارد. باعوا هذا هنا الاصفر الاحمر هيك دائري يصير هيك مطعج. هذا الاخضر، هذا البيتنجان او الباذنجان، هاي نوعيات بيه. طبعا جيت اخذ همتين اتسوق للدولمه. باعوا هذا الصيني، هذا البيتنجان الصيني، باعوا سبحان الله هذا يختلف. هذا المكدوس العالم يسوي من عنده مكدوس هم طيب. هذا همتين، هذا انا اشتريه من عنده، هذا هم نطبخه ونسويه للدولمه. هذا الثوم، تشوفون الثوم هنا موجود، هنا الثوم. هاي النوعيات على شكل بنفسجي، اخضر، بيتنجان ابيض. معه بنات هاي هنا هماتين يسوون المكدوس. هذا معه نوعية تختلف، هذا عباق شجر، هذا هماتين سبحان الخالق. هذا هنا جينا على الشجر، هذا الشجر اللي نطبخ من عند الكوسة، نطبخ من عند الدولمة، المحاشي. هاي نوعيات دا اشوف لكم اياها بنات. هذا الجزر، جزر بنفسجي واصفر وبرتقالي. هاي المخضر هنا، المعدنوس. هذا بتدرون شنو بنات؟ مو المازه، هاي الالمازه هسه اشوف لكم. هذا اسمه الكركم، هذا الكركم، وهذه الالمازه. باعوا بنات، هاي باعوا هنا الهماتين. الفلفل الوان. هاي اللوبيا طبعا يعني شلون عاكسيها، كلش طويلة. هذا المخضر والفواكه، قلت لكم العجيبة الغريبة. هاي البامية هنا ما عندهم مثل البامية العراقية البترة، ماكو، بس ناخذ احنا المجمد، الاكياس المفرزنة. هاي شنو؟ تعرفون هذا شنو؟ هذا الحمص الاخضر، اكو بيه يحبوه يشتروه، يعني الحمص الاخضر. هاي الباقلة، بس مو مثل باقلتنا بالعراق المتروسة، هاي لا، فارغة ومو مثل مالتنا، يعني تقريبا مو مثل. هاي تعرفون شنو؟ فاصولية. هاي الفاصوليا باعوا بنات، هاي الفاصوليا الخضراء، باعوا هاي ثلاث اقسام. هاي باعوا الفاصوليا الحمراء. تشوفون هاي البامبو كلش طيبة. هاي احنا نجيب من عندها البامبو، بس هاي خضرة، احنا ما نجيب الخضرة، نجيبها شوية طرية، لينة نقول عليها بامباية. يعني مثل ما قلت لكم، اني على مود هذا الشيء قلت خلي اصوركم واشوفكم التسوق بهذا ال store وشنو البي وشنو الموجود، تصير عندنا فكرة. باعوا هاي، باعوا هذا شنو؟ والله ما اعرفه، حتى من لزمته يعني فارغ مفشفش، ما اعرف شنو، سبحان الله. باعوا هسه هذا مثل نوع، هو من نوع من الخيار، هذا من ياكله؟ تشوفون شلون شكله؟ والله سبحان الله. وهذا هم ما اعرفه. هذا الصبار هم ياخذوه، اكو نوعيات يعني ياكلوها. هذه هم تشك، تشوفون؟ هاي النوعين هم نفس الشيء، تختلف الالوان والاشكال. هاي مكيسة. هذا شنو؟ قصب السكر. باعوا بنات، هذا قصب السكر، اكو هواية ياخذون من عنده قصب السكر على شكل هذا البنفسجي والابيض، الاحمر والابيض، ما اعرف، اكو يزرعوه ويشتروه هنا، شغلات هواية مرغوبة هذا ال store. هنا بنات ورق الغار، هنا مكتوب عليه ورق سيدنا موسى عليه السلام. جبت هيل، جبت ورق غار من عندهم، هذا الهيل. هاي هنا أنا لقيت عندهم شغلات هماتين مال العربي، قلت خل اخذها بهارات، اريد من عندهم شغلات. هذا الشيح ما نستخدم احنا الشيح، كل شي عندنا. هذا باع الورد، واعو هم راح اخذ من عنده، بس كون زين، هذا نوعية زينة. وهاي هنا المفرزن مثل الباقلة، مثل السبيناغ. باعوا هنا بنات، هاي مالت البورق، هاي السمبوسة، عجينة السمبوسة، البورق، هاي كلها هنا موجودة، مو بس نوع، هواية أنواع بيه، تشوفون هواية أنواع. هذا الصيني. هاي همتين ما عرفتها بنات، أنا ما شايفتها، بس كنت بالأفلام، هسه شفتها بالحقيقة. باعوا هاي هنا الأسماك والطحالب والصدف والقواقع، هنا المحار، هنا كل شي موجود، الأخطبوط تشوفون. باعوا هنا موجود أنواع وأشكال البحريات. قلت خلي أشوفكم. هاي هنا باعوا السلطع، السلطعون، ما أعرف شو اسمه. هذا بيسو، بيسو يعجبه بهذا المكان غير بس السمك، fish. تشوفون هاي هنا السمك الجري، انواع الاسماك طبعا موجود، السمك الجري والكارب والزبيدي. احنا ناخذ هذا الكارب. وحتى بعده حي، وعندهم المجمد موجود. ليش أني أحب هاي الأسواق؟ واحد يشتري من عندهم كل شيء موجود، اللي أريده موجود هنا، يعني ما أحتار أروح بغير مكان. لا، ناخذ سمك، ناخذ مخضر، ناخذ البهارات، ناخذ التمن، بقوليات موجود. بقى هنا هاي الشكل الأسماك بنات، هاي الأحمر، هذا الأسود، ها كله البحري. اكو أسماك بحرية واكو أسماك نهرية موجود اللي عجبه. هاي الزبيدي، هاي هنا كان قبل يجينا بالعراق على شكل كراتين، نشتري من هناك كنا صغار احنا، اتذكر اكو يجينا للعراق. وهاي الاجبان، تشوفون الاجبان، هاي من الاسواق العربية او اللاين العربي، ناخذ من عنده الاجبان، مثلثات البقرة الضاحكة وابو الولد وجبن كيري موجود. هذا كرافت، تشوفون هاي الكرافت كله موجود. القشطة هم ناخذها تفيدنا. هاي الكريمة، الأجبان الكريمة، تشوف هاي الكريمة. وهاي هنا الأجبان مسوين عليه عرض خاص. كل هاي الأجبان بهذا القسم. قيمر، تشوفون هذا القيمر، يعني مو كل شيء موجود، مو واحد يدوخ ويحتار وين يلقاهن. هاي هنا الجبن مالت العكاوي وجبن الكنافة، هنا القاها اشتري من عندها. هاي هنا طبعا هذا الجبن بنات مثل جبن العرب، طعمه طعم جبن العرب. هذا تشوفوه الدائري، اني كلش احبه، اخليه لما يحار. هذا شيكاغو، جبنة شيكاغو، هاي احطها اثرمها واحط لها مي حار، تصير طرية كلش طيبة، طعمها طيب. هذا اجبان مكسيكية، مع القسمها كله اجبان المكسيكي والايطالي. هذا جبن الكرافت. هاي اللبنة تشوفون، هاي هنا اسواق كاملة. هاي لو اظل يعني يوم كامل اصور لكم اياه ما يخلص والله. شنو رايكم بنات بهذا المكان؟ باع شلون جمال والله، حرامات هذني مال زكريا. باع هاي شلون حلوة، حرامات ما اجيت هنا. شوفوا بنات، ها طبعا $20، شغلات حلوة. بس والله عجبني هذني مال زكريا. يلا خلي اشوفكم بنات هنا شغلات. هاي باع هاي باع هذني. هاي كلها فخاريات باعوها يطبخون بيهن طبعا، هاي كلها يطبخون. شلون شغلات حلوة. زين هاي ليش مفتوحة؟ عبالي والله مكسورة، بس هي الظاهر هاي موديلها مفتوح. باعوا هنا، هاي مرة اشتريت اني من المكسيكي، اخذت من عندهن على $5 و3. باع شلون حلو. هذا مال اللحم الطاجن، تشوفون هذا خفيف. طبعا هاي تماثيل احنا ما نريدها، انا ما تعجبني هاي الشغلات. باع شغلات الصين، الصين وما أدراك ما الصين. زين هذا شو يطبخون بيه؟ $60. باع هذه شلون حلوة القبعة مال عروس. كلش يعجبني الكيك مال المكسيكان، يذكرني بالكيك مال العراق. هاي القطع، بس هو هذا يحطونه جيلاتين يعني وانزيم فانيلا، يعني هاي شوية يعني ينشك بيهن شغلات، يعني بيها انزيم والفانيلا كحول والمال الخنزير هم شوي واحد يخاف من هاي الشغلات، بس هي شكلها كلش تشهي. Beautiful. Oh, yeah, thank you. هذا شغل المكسيكان يخبل مع المعجنات، تخبل مع الدونات. هواية من البنات كتبوا لي قالوا نريد نشوف الحلويات والمعجنات بأمريكا، وأنا حسب طلبهم قلت خلي أصور لهم. أي طيب البربينة. عشان جمال والله، معجنات تشهي. هاي تذكرهم بالعراق. بس الحمص هسه جيتك عشان جمال. والله بنات هاي هنا كرواسون معه ما شاء الله يخلص بسرعة عندهم. هاي خلصنا مشترياتنا بهذا التسوق، إن شاء الله عجبتكم جولتنا والتسوق والمشتريات والشغلات العجيبة بهذا ال store. وأهلا وسهلا بكم بنات، ويا ربي تكونون بخير وبصحة وسلامة. واني أشكر متابعتكم وأشكر التعليقات الجميلة اللي تعلقوها. مع السلامة، bye bye.